مساء الخير عليكم جميعا في جيب كلاب، وأسعد الله مساءكم وكل سنة وانتم طيبين. سريعا كده هنعمل طريقة تركيب اليو اس بي انترفيس على الكاسيت اليو كونكت بداية من 2011 وطالع. بصراحة مش عارف هو موجود في 2010 ولا لأ، بس لو عندكم 2010 فيها بلوتوث هيبقى ينفع يركب فيها الانترفيس ده. الفكرة بسيطة جدا والوصلة بسيطة جدا. كل ما في الامر احنا هنفك حوالي 3 مسامير علشان نوصل للانترفيس المكان اللي هنركبه. اول حاجه هنفك الرابر اللي فوق اللي هنا اهوت، هنشيله بايدينا كده. تحت منه هتلاقي مسمار سكرو واضح وبسيط، مش هنحتاج معانا اكتر من مفك صليبه. فكيت المسمار وبعد كده هنطلع اي دي كارد، بطاقه عاديه جدا، وهنفك بيها المكان بتاع الازاز بالطريقه دي. يا دوب احنا هندخل الكارد من تحت كده كده اهو، وبعدين واحده واحده طلعت بكل بساطه. الموضوع سلس جدا وسهل جدا. هيبقى فيه سكرو تحت هنا برضو نفس النظريه، هنفكه. ونطلعه كده اهو. السكرو نفس السكرو، نجمعهم كلهم في البوكت الجلد اللي فوق ده. وبعدين مش عارف والله احنا ممكن نفك دي ولا ما نفكهاش، بس يعني انا شايف ان ملهاش لازمه. يا دوب هنطلع حاجه بسيطه من فوق عشان ما نركبش الدنيا. هنطلع هنا، هننطر ده كده، وهننطر ده كده. بس كده خلاص. وبعدين من تحت هنطلع البورد دي كده. هنلاقي فيه كابلات اللي هي بتاعت التكييف، مش عارف هي واضحة معاكم ولا لأ. فكها كده بسهولة، الموضوع بسيط مفيهوش أي حاجة. والكيبلز رخيصة، ما جبتها من محل كمبيوتر مجهول الهوية، وهشرح لكم في الآخر لما نوصل للكيبل. فكينا البورد بتاع التكييف. اليو كونكت اهو، هو ده وحدة اليو كونكت المسؤولة عن البلوتوث واليو اس بي. كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنفك فيها مسمارين، مسمار اهو، سكرو مفيهوش اي اختراع. وادي السكرو التاني.
ممكن نحرك الجير ليفر. عشان نوسع لنفسنا مكان السكرو التاني. الموضوع كله ما بياخدش اكتر من 10 دقايق يمكن. طلعنا وحدة اليو كونكت. طبعا انا المسمار وقع مني بس هجيبه يعني مش مشكلة. ما فيش مشكلة، هنكمل الفيديو. دي الوحدة بتاعت اليو كونكت، وبكل بساطة هنلاقي هنا لما نقلبها كده الكابل اللي انا جبته هو عبارة عن كابل ميني يو اس بي، مفيهوش اي حاجة، بيتحط في المكان ده. طبعا اللي بيتقال عليه كابل موبر اوريجينال ومش عارفه ايه وبتاع، هو الكابل دوت هو بيتباع على الاي باي، موجود سعره تقريبا حوالي $35. وانا كنت مستغليهم ان هو في كابل، فقعدت اسيرش هو الكابل ده عباره عن ايه، الكابل ده عباره عن ايه. طلع في النهايه ان هو كابل ميني يو اس بي. جبته من محل ملوش اي اسم ولا اي حاجه. نفس نظريه كابل الهاردات الهارد ديسك القديم اللي هو الاكسترنال هارد ديسك. الكابل هبينه لكم في صوره منفصله بسيط، وانا معديه هنا في التابلو. هو ده هحط لكم صور ليه برضو زي ما احنا شايفين. بيركب بلاج اند بلاي، ما فيهوش اي اختراع ولا فيه اي حاجه، بس كده خلاص. ونرجع نركب كل حاجه زي ما كانت من غير اي مشكله. وزي ما انتم شايفين بعد ما خلصنا ورجعنا قفلنا بنفس الطريقه اللي احنا فتحنا بيها الكاسيت. انا مش عارف هو بيعمل نفس الاوبشن دوت لما بنحط دي في دي ولا لا، بصراحه انا ما جربتش احط دي في دي قبل كده. بس مثلا لو احنا فتحنا ميوزك تايب هنلاقي ان الكاسيت هو اصلا مقسم قرا الحاجات اللي في اليو اس بي ديسك او في الفلاش، وقسمها جينرز عادي جدا. انا مش عارف بصراحه هو بيسنسها ازاي. بس مثلا فتح بلوز، فتح الكلاب، الكانتري، دانس، يعني مثلا توب ستيب. هو بيسنسوهم من التايتلز تقريبا اللي هي بتاعت الكونتنت نفسه. يعني لو فتحنا الجاز يفتح لنا الحاجات الجاز اللي في الفلاش. طبعا الموضوع يعني worth it ويستاهل every penny زي ما بيقولوا. الموضوع كله ما تكلفش غير كيبل ميني يو اس بي من طرف، والطرف التاني فيه ميل يو اس بي عادي كبير جدا ما فيش اي مشكله. وبنعمل يو اس بي اكستنشن علشان نحطه في الدرج. المرحله الجايه بقى ان شاء الله اني هخليه الاصلي بقى زي ما بيقولوا ان هو اليو اس بي الاصلي بتاعها او الموبر بتاعها. الموبر دوت بيبقى موجود في درج التابلو نفسه، يعني في سوري قصدي في درج المخدع، مخدع اليد الكونسول الوسطي اللي هو ورا الجير ليفر. هجيب لكم الصوره بتاعته، وهيبقى ده التعديل اللي جاي ان شاء الله، وهتبقى حاجه برده مش مكلفه خالص، وممكن اي حد يعملها بنفسه في وقت فراغه في عربيته وهو قاعد في جراجه من غير اي مشكله. الموضوع مش مكلف اطلاقا، ومش محتاج اكتر من ان احنا بس كنا نعمل شويه سيرش ونشوف احنا محتاجين نجيب ايه بالظبط. لان انت لما تنزل السوق وتقول له انا عايز كيبل يو اس بي لعربيه رانجلر، يا اما هيقول لك مفيش، يا اما هيقول لك ب 30,000 جنيه. فطبعا هو الموضوع بسيط جدا، واحنا كنا عايزين بس نبقى عارفين احنا بندور على ايه، والحمد لله عرفنا احنا بندور على ايه وجبناه. والموضوع ما فيهوش اي اختراع وما فيهوش اي مشكله،
والكيبلز ما فيش حاجه اسمها فيها اصلي او مش اصلي، هو كيبل عباره عن بينز وعباره عن سلك، يعني ما فيهوش اي حاجه يعني. واشوفكم على خير، وكل سنه وانتم طيبين.